السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نبداو على بركة الله. بسم الله. خوتي، الفيديو هذا مكمل للفيديو السابق اللي نشرته وعطيت فيه كيفية تجهيز الطيور تاعي ولا كيفية تجهيز الطيور للتزاوج، وعطيتكم تقريبا 3 مراحل في تجهيز الطيور. واليوم الفيديو هذا خوتي مكمل الفيديو السابق، نشوف فيه النتيجة والحمد لله. كما راكم تلاحظوا تقريب كامل البيض نتاعي كان مخصب وكانوا فيه فراخ والحمد لله. والطريقة اللي قمت فيها في تجهيز الطيور كانت جيدة كما راكم تشاهدوا. مرحلة ثانية تاع إطعام الفراخ الكنري كما راكم تشاهدوا. الماكلة اللي ديما ننصحكم بها خوتي هافانتيا قبل ولا باش نضيفو لافانتيا خوتي لازم ماء معدني ويكون دافئ، ندفيه بشويه ونضيفوه المادة تاعنا تاع افانتيا ونخلطوها ونقدموها للطيور نتاعنا الفراخ نتاعنا. نبداو على بركة الله. كما قلت لكم في الفيديو السابقين خوتي، الفرخ اذا كان شفتوا الحركه تاعو سريعه حاول توضع الاصبع نتاعك تحت الراس تاعو تطعمه بكل سهوله. الفراخ هذو طعمتهم الصباح الحمد لله كما راكم تشاهدوا في صحه جيده. الحاجه راكم تلاحظوها خوتي اني استعمل الابره الاصطناعيه اللي خدمتها، وكان فيديو سابق تقدروا ترجعوا ليه في القناه وضعت فيه كيفاش نخدم الابره تاعي. في الابر هذو نقدروا نستعملوا ونطعموا بها الفراخ نتاعنا عادي، لكن هذه افضل. في اللاج نتاع الفراخ نتاعي كي كبر شويه يطلبوا طعام زايد شويه، ولهذا نستعمل الابره هذه. الفراخ نتاعنا كما راكم تشاهدوا خوتي في صحه جيده. وبعد ما قمنا بالمساعده في الاطعام تحصلنا على نتيجه مرضيه كما راكم تشاهدوا. نمو يكون تاع الفراخ نتاعنا بشكل سريع، وكذلك بصحه جيده. عندنا فراخ كذلك هذو صغار فرخ تلقاه سريع الحركه حاول توضع اصبع نتاعك فقط وطعموا. وركزوا على الفراخ اللي صغيره اللي تصيبها في العش صغيره وما طعموش. كما راكم تشاهدوا في الفيديو هذا عطيتكم تكمله للفيديو نتاعي السابق، وان شاء الله تكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب على الفيديو. وان شاء الله في الفيديو الجاي راح نعطيكم نطرقوا للحسون، طيور الحسون، نعطيكم كيفاش نجهزها للتزاوج. والسلام عليكم.